يسعد لي صباحكم وكل أوقاتكم أعزائي المتابعين. اليوم وصفتنا قلاية البندورة باللحمة. مكونات الوصفة سهلة: بندورة ولحمة وبصل. نبدأ بأول حاجة بفرم البصل ناعم جدا جدا، يقليه بالزيت مع الثومة. بعد ما يذبل البصل نضيف اللحمة، ونضيف إلها ملح وفلفل أسود فقط. وصفتنا ما بتحتاج بهارات، فقط فلفل أسود للحفاظ على طعمها الأصلي. البندورة المستخدمة لازم تكون حمراء مستوية مثل اللي بالفيديو. وإذا ما كان فيها سوائل كثير، الآن الوقت المناسب لإضافة الماء حتى تتداخل النكهات بدون شعور بالماء. الآن البندورة تقريبا استوت. ولكن هاي الخطوة مهمة جدا جدا، وهي تهريس البندورة مع البصل حتى تصبح جميع المكونات كأنها مكون واحد. وبعد هرس البندورة بنرجع البندورة على النار 10 دقائق حتى تتسبك بشكل جيد ويظهر الزيت على السطح. وهكذا تصبح جاهزة، وصحتين وعافية. أفضل مشروب ممكن نضيفه بجانب قلية البندورة واللحمة هو كوب لبن شنينة أو مخيط. كان معكم بيسان مع ماما بالمطبخ. أحبكم كتير، بوسات كتير، باي.